بعد ما ورينا لكم ال Gold Plus، اليوم جبنا لكم ال Gold في 4 portes اللي خرجت هو الله يبارك، finition toujours عن اثاث ثقة تعرفوها، اللي جبنا فيها 4 بيبان منزلقه، toujours رايه تركيه. la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50، والعلو تاعها درناه 2 متر 15. خوتي وضربوا فيها لمحه هكذا ونخرج نشرح لكم ان شاء الله. وهذه ال Gold اللي صار عليها طلبيات بزاف، حنايا المشاهدين تاعنا كما قالوا لنا حنايا وفينا بالعهد تاعنا وخدمناها لهم بال quatre portes، وهاي على المباشر. هنا درنا لها LED bleu de sport. نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. نروحوا للوسط تاعها. الوسط تاعها اللي درنا فيها la garde-robe. هنا تجي tringle تاعك، زدنا هنايا درنا لها tiroir toujours رايه تركيه. هنا درناها بالزجاج noir، هاي لكم خاوتنا l'encadrement تاعها كاع بال bois. poignées بال bois، هاي لكم خاوتنا. نزيدو نروحو الباب هنايا، خدمناها خدمة متقونة. كي نقولو ال Gold بمعنى كلمة Gold. نروحو للباب ال quatrième، هاي لكم خاوتنا كذا ومثله. درنا فيها 4 les étagères. كي نقولو 4 les étagères نقولو 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. عند اثاث ثقة ان شاء الله اللي يجي من عندنا يروح من عندنا فرحان ويقول تبارك الله، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. خوتي خواتاتي، حنا دائما ناكدوا لكم la finition، حنا la base تاعنا هذه هي خوتنا. حنا لما شفت اللوح هكذا يبان ما درنا والو. خوتي خواتاتي نعاود نولوا للبونك تاعها. البونك تاعها اللي خرج ال grand dossier petit dossier مخدوم بال capitonnage، وحنايا هنايا درنا فيها كاع bois. هنا خدمناه ب skaï، خدمة متقونه الله يبارك. ال finish تاع اللوح يبان، هاي لكم خاوتنا. نولوا ال petit dossier تاعها كذا ومثله. petit dossier تاعها اللي خدمناه هنايا l'encadrement كاع bois rouge، وهنا خدمناه ب skaï. وفي ال skaï وخدمه متقونه الله يبارك. نشكر الصناع تاع ال Gold هذوما، وقلنا لهم وداروا لنا الطلبيات، والطلبيات حنا les commentaires تاعنا قالوا لنا خدموها في quatre portes، حنا لحقنا باش خدمناها في quatre portes وانا جبناها لكم وصلت عليها طلبيات بزاف، وحنا toujours الاثاث ثقة في خدمتكم. نعاودوا نولي le lit تاعها، le lit تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. نحسبوا له من table de nuit ل table de nuit يخرج لكم 2 متر 80. خاوتي خواتاتي واش نزيد نقول لكم، هنايا في les tables de nuit خدمناه encadrement bois rouge، وهنا درناه بال LED bleu على حساب la garde-robe. هنا درنا لها قاعة زجاجيه، tiroir bien fini ثانيك هاي خويا، و toujours رايه تركيه. نعاودو نولو la coiffeuse تاعها اللي زدنا طولنا فيها وفينيناها خير من الاولى. درنا لها quatre tiroirs، بسم الله، 1 2 toujours رايه تركيه، 3 4 bien fini bien propre، خدمة متقونه. toujours عند اثاث ثقة. حنايا نحبوا la finition ونحبوا الخدمة المتقونه. هنا درنا لها قاعة زجاجيه، هنا كذا ومثله. خوتي خواتاتي المفاجاة كبيرة راهي في ال coffret coffret maquillage اللي حبيتوه بزاف في هذا ال gold. حنا خدمناه عريض شوية ودرنا له 5 طبقات، 4 طبقات استغفر الله يا ربي، 1 2 3 4 على روايح، حاجة valeur تتقبل داخل اللي خرج تحفة الله يبارك، وحاجه coffret. هاي لكم خاوتنا، تشوف حاب تشوف روحك، هاي لكم خاوتنا جاية طويلة coiffeuse تاعها، حاجة من نوع الرفيع. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال gold والطلبيه تاعها اللي صاو عليها بزاف. حنا خدمنا لكم في quatre portes، وكيما نعاودكم احنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا وتشوفوها هكذا على المباشر باش تقولوا اثاث ثقة، ان شاء الله نكونوا على حسن الظن تاعكم. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، السعر تاعها درناه ب 14800 برك، فيه النقل والتركيب على 48 ولاية. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، le pack toujours، حنا le pack نقولوه لكم، ال pack يبقى toujours 3 مليون. هذا ال pack واش فيه؟ كيما المشاهدين تاعنا يعرفوا هذه الحاجة، واللي ما يدخل معنا في ال page نزيدو نعرفوه. هذا ال pack فيه matelas D 30، sommier coffret كاع bois، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ديش، au lieu تاني تشيه 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، toujours نقولها لكم، تبعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.